امبارح كان نهار أحد بنيويورك تماما مثل ما انه كان نهار أحد ببيروت. هذا الشيء الوحيد المشترك بين الاثنين مع نتفة فرق، غير انه في فرق 7 ساعات بيناتهم. كتير حلوة الفكرة انه لما العالم ترجع من السهرة بنيويورك بتكون العالم عم توعى من النوم ببيروت. وكتير حلوة الفكرة كيف انه امبارح كانت طايفة شتي بلبنان مع فيضانات وكوارث وخبار، والشمس شارقة بنيويورك مع نسمة هوا شتائية بتطول العمر. وبتعرفوا شو حلو كمان؟ حلو كيف انه العالم بنيويورك بال weekend بيقرطوا كاس مع الترويقة، والله بينزلوا بياخدوا brunch شي الساعة 11 الصبح، وبيعقوا معها مشروب اسمه ميموزا، هذا بيجي شامبانيا مع عصير ليمون، او بعقوا معها Bloody Mary، هذا بيجي فودكا مع عصير بندورة وشوية بهارات. انا وعم باخد brunch مع ميموزا امبارح عبكرة الصبح نهار احد والشمس شارقة ولا اشرق، برن تليفوني ليتفضل ويخبرني انه وصل لي ايميل شغل من بيروت. العامة ما مبسوطين عم نسكر كاينين عبكرة الصبح. بعدين طن براسي سؤال بكون ممنونكن اذا بتجاوبوني عليه، ليش مسموح يجي الشغل ويقرطني لما نكون عم باخد كاس، ومش مسموح انه اقرط كاس لما نكون عم بشتغل؟ هات لشوف، فسرولي. احتراماتنا.